انا حسن اسماعيل، ولحد الان مجمع 41 مليون و851 الف. واليوم راح اشتغل كسائق توصيل ببلي. راح اخذ هذه الخوذه بالاضافة للدراجه واشتغل لمدة ساعه، وخلينا نشوف ايش قد راح نحصل. بالاضافة لهذا، انه كل مطعم راح اروح له راح يكونون مخصصين لي مبلغ مالي داخل ظرف. بنهاية الفيديو راح نشوف ايش قد بيه. خليكم ويانا وادعوا لنا. اول طلب اجانا من fried chicken، هذا هو الطلب، خلينا نشوفه كامل او لا. ما ادري، ما شاء الله كل شوي دليفري جايين هنا وبالي منور دائما. جاهز؟ عاشت ايدك، بس شوية بسرعه، رحمه لابوك. هذا الطلب مالتي، شكرا، عاشت ايدك. اول ظرف استلمته من fried chicken. وبالنهاية راح اقول ايش قد بيه، انا ما اعرف ايش قد بيه اصلا. يلا، شكرا جزيلا، شكرا جزيلا fried chicken. الطلب الثاني مالتنا عندنا صير مندي، خلي الخوذه، خلينا ندخل نجيب الطلب. والله احنا حبينا نساعد. فدوى قلبك، الله يخليك. الطلب مالتي جاهز لو بعده؟ جاهز؟ okay، عاشت ايدك. هذا المبلغ الثاني مقدم من نصير مندي، زين، والله المندي مالتهم كلش طيب. okay، استلم طلب من هناك انا؟ يلا، شكرا جزيلا. شوفوا لي يا جماعة، انا راح اوصل طلب وارجع لكم، okay؟ واهم شيء صفته صح في سبيل انه ما ينقلب ويوصل للزبون باحسن شكل، واهم شيء يوصل حار وسريع. وهذا الظرف مالتنا. هسه جينا عندنا طلب على السيتي سنتر اللي موجود بالبوليفارد مال مجمع النسيم. خلي الخوذه مالتنا. طبعا شوفوا لي المكان، ما شاء الله كلش حلو. هذا البوليفارد مال مجمع النسيم، وهذا هو سيتي سنتر، والحلو انه عندهم شباك خاص. السلام عليكم، جاهز هذا الطلب؟ نعم. كلش حلو، عاشت ايدك. هذا المبلغ مقدم سلسلة مطاعم سيتي سنتر. شكرا، شكرا جزيلا. سيتي سنتر، هذا المبلغ مقدم من عندهم، شكرا جزيلا. يلا bye bye، في امان الله. نهاية اليوم وصلنا للنهايه، وهذه هي الظروف اللي حصلناها. تعالوا خلينا نشوف ايش قد. هذا هو المبلغ الكلي. كان عندنا ثلاث مطاعم، من كل مطعم 500، بالاضافة ل 500 مقدمه من بلي. لهنا خلص الفيديو، بس اللي صار ويا احد موظفين بلي ما كنت متوقع. هذا رزقك حبيبي. عاشت ايدك. والله العظيم بارك الله بيك. ولا لا لا، ابد ابد والله. ما يخالف، مو ويا ابد ما يصير، ابد والله. ما يخالف، ما أنا يخالف. من لا، مو هذا البداية تعبك كنا وهذا والله. النية. تبي ما الساعة يخالف، ما طالع، بس يخالف. قول بي الساعة طالع. 9 الصبح. يعني من 9، هذا تعبك. ما والله يخالف، انا ما ادفع يخالف. نيابة ابد عنك. ابد والله، ابد ما يصير. ما ادري، زيودي زيد، يعني بارك بنهاية الله بيك. اليوم هذا الشغل اللي مشتغله تقريبا، ما ادري ايش قد ذني. تقريبا 10، 20، 30، 40. لان 40,000 هذا شغلك. أي. انا اشكرك جدا. لا، شكرا حبيبي. جزيلا. وبارك شكراً. الله بيك، وشكرا على الحمد. اللي حصلناه من هذا الاعلان 2,040,000 مال البطل زيودي، ال 40 كانت من زيد. شكرا جزيلا لك زيد، شكرا جزيلا. المبلغ السابق كان 41 مليون و851 الف، بالاضافة ل2,040,000 اللي هي مال الزيت، المبلغ الحالي صار 43 مليون و891 الف. واكو فد موضوع مهم احب انوه عليه. مبدئيا انه كل الفلوس اللي جاي تنزل بالحمله فهي فلوسي ورزقي، ما جاي اخذ اي مساهمة او تبرع من اي شخص، برغم انه الناس كلش هواية حابة تساهم وتتبرع، بس اني مو قابل. بالاضافة لهذا، انه اذا تم اضافه اي مبلغ مالي وان كان بسيط فانا جاي اخليه بالفيديو قدام عينكم، من ال 40 اللي هي مال زيد، بالاضافة ل 2000 دينار قبل فترة او قبل اكثر من ثلاث اربع فيديوهات من الحملة موجودة تبرع بها احد الموظفين باحد المطاعم اللي كنت اتعشى بها، ضفتها كذلك للحملة.